السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. صدق الله العظيم. يا إخواني، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم، فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. يا زملائي، إن العلم له شرف عظيم، إنه نور وبصيرة، إنه أساس الدين وعماده، إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا زملائي، إن الإنسان هو الذي يمنع الإنسان عن الشر والكفر، يمنعه عن الشر والفساد، يمنعه عن الجحود والنكران. يا أحبائي، إنه يدعو إلى الشرافة والكرامة، يدعو إلى الحب واللطف، إنه يدعو إلى الخير والرشد. يا أحبائي، العلم لا يدرك نفسه إلا من صفى نفسه وذكاها لأنه نور من إلهي، كما أشار إليه إمام الشافعي. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، ونور الله لا يعطى لعاصي. يا أصدقائي، إنه حاجة لكل عصر ومصر، أهميته تتضح واضحا جليا، بذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في الاثنين: ورجل أتاه الله مالا فسلته على حلقته في الحق، ورجل أتاه الله مالا فسلته على حلقته في الحق، ورجل أتاه الله الحكمة فهو يقضى بكل ويعلمها. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. والسلام.